مشاهدينا الكرام السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في برنامج بيضاوة في حلقه جديده وفنان جديد. اليوم فناننا هو بيضاوي، عاش في كازابلانكا شهرين ومشى لاكوت ديفوار. اعماله الاولى كانت سنه 2007 في ابيجان كوميدي كلوب، ومن بعد التحق الجمال كوميدي كلوب. نكتشفوا الجميع فيا هاد لي زيماج. من مواليد 1986 الكوميدي المغربي الإيفواري تميز من صغره بابتسامته العريضة وخفة ظلو. الأب والأم ديالو أول الأشخاص اللي اهتموا به وشجعوه وكانوا كيرافقوه في جميع العروض اللي كان كيقدمها. استقبل من طرف العاهل المغربي محمد السادس، وهذا الاستقبال كان بمثابة دفعة قوية ليه وخلاته يحس أكثر بالمسؤولية. أجيو نتعرفوا على ضيف حلقة اليوم من برنامجكم بيضاوة، والاس. J'ai un problème, quand je parle, je tape sur ma cuisse en disant c'est ton docteur qui peut me guérir. Elle dit, mais actuellement le docteur est en rendez-vous. Donc merci de bien vouloir patienter un peu dans la salle d'attente. Oh lui il voit, il a peur, hein. Il ne parle pas, ils sont là dans la salle d'attente. Ah, je suis vraiment content aujourd'hui de vivre en Côte d'Ivoire. Ça me permet de découvrir toute l'Afrique, la Guinée que j'adore, le Mali, le Burkina, le Congo. Waouh, est-ce qu'il y a des Congolais? Nazaloba Lingala Kitoko. Voilà, c'est tout. Le Congolais dit lui une phrase en Lingala. Là, j'adore. Mais il y a un truc chez vous que j'adore, c'est les questions qu'on vous pose à l'aéroport quand tu arrives à Kinshasa. Je te jure, le mec il m'a regardé direct, il m'a dit vous avez une arme sur vous? J'ai une saïdane, je vais avoir une arme sur moi. Je lui ai dit bien sûr que j'ai pas une arme sur moi. Il m'a dit t'es né, vous allez en avoir besoin. كيلعب في السنغال، كيلعب في مالي، كيلعب في افريقيا، وعنده واحد النجاح لا يتصور. اليوم هو المره الثانيه اللي غادي يلعب في المغرب. الاسم ديالو طاهر الزرق والاسم الفني ديالو والاس. طاهر بونجور، السلام عليكم، مرحبا بك معنا في برنامج بيضاوة. شكرا بزاف. انت ولد كازا صح؟ ولد كازا، مزيان كاع، مزيود هنا. ولكن تزاديتي بقيتي فيها شهرين. لا بحق مشيت وعاود رجعت، عشت فيها واحد 10 سنين تقريبا. داكوغ. علاش مشيتي لها؟ كوت ديفوار. هو الوالد تما من 56 راك العائله كان خصها تبقى مجموعه، مشينا حتى حنا لتما ولفنا دابا. داكوغ، تعرفني براسك شكون معايا؟ الوغ طاهر الزرق، معروف في افريقيا سوب ساهاريان باسم والاس. داكوغ. دونك هيوموريست كوميديان. داكوغ. كندير دي بياس دو تhéâtre et du stand up comedy show. عندي un one man show que j'ai déjà joué à Casa etc. اوكي، ولد المسرح؟ Alors, je fais عندي théâtre et stand-up comedy show. فوقاش بديتي بالضبط؟ ب 2007 31 أكتوبر. Abidjan Comedy Club. Abidjan Comedy Club, on l'a lancé في 2009 2010. D'accord. Mais moi j'avais déjà commencé, j'avais fait des premières parties, des pièces de théâtre. وشوية بشوية بقيت غادي كنحفر في لو ميليو حتى. وكنتي كوميديا دونيس من كنتي صغير ولا كيفاش اكتشفتي راسك؟ وكوميديا راه ملي كتكون صغير وانت كتعرف كتضحك الدراري في القسم وكتضحك والديك، كتضحك العائله. كنت بعض المرات راه كنجمع العائله كنوقف في وسط الصالون ونبدا ندير سكيت. وتقيتي في المسرح مع ليكول ولا كومون سا سي باسي؟ سي فري كو سا جو، لان كنا في المدرسه هنايا في كازا كان عندنا واحد لاتوليي تياتر، وكانت واحد لا بياس دو تياتر غادي دار وعطاوني ان رول. داكور. وجي جوي داك لو رول في لا فول ا ليبوك في لا فيديراسيون دي زوفر لايك، وجي جوي داك لو رول في لي فوربري د سكابان. وي. و صاي جي تي توشي بار لا سين وبديت كنحلم بها، قلت سي سكو جو دوا فيغ ملي نكبر. وشنو العلاقه اونتر لبنان وابيجان والمغرب؟ ابيجان حيت كاين بزاف ديال اللبنانيين، كاين 500 ألف لبناني في لا كوت ديفوار. اوكي كمان. Ouais. Donc ils font partie de la communauté ديال لا كوت ديفوار، كنعرفوهم مزيان، دونك كنتيتيوهم شويه. هي من جا لو نون ديال الشاورما ستوري؟
Alors, Shawarma Story, c'est la pièce de théâtre justement qui parle de l'intégration des Libanais de la Côte d'Ivoire. D'accord. Et c'était ma première montée sur scène. D'accord. 31 octobre 2007, la première partie de Shawarma Story, c'est moi qui vais l'assurer. Et ça a commencé de là vraiment. Après c'était la pièce de théâtre, après c'était première partie d'un one man show. وبديت بشويه بلي premières parties بلي premières كتكتب هذا السكيتش كتكتب هذا السكيتش كتكتب هذا السكيتش واحد النهار كتجمع كلشي كتلقى عندك ساعه كتقول جو ليسيي. اي لانسبيراسيون ديالك فين كتكتب؟ في كل شيء في الحياه كتخلف في الزنقه كتلاقى مع الناس كتهضر معاهم. الانسبيراسيون راه اي حاجه كتعيشها في الحياه راه سكيتش. ومن بعد هي فاش جاك لابيل ديال جمال كوميدي كلوب؟ الوغ نو تلاقيت انا بجمال دبوس في كوت ديفوار. قال لي واش بغيتي دير لا بروميير بارتي سبيكتاكل ديالي؟ قلت له افيك غون بليزير. كان عيط لك باغ تيليفون جو بونس. اكزاكتومون يمون كونتاكتي باغ تيليفون. وماماك تصورات معاه. اكزاكتومون الوالده ديالي كلشي تصور معاه. اوكي. لا فامي كامله. وقال لي غادي دير لا بروميير بارتي قلت له اوكي. شاف داكشي اللي كندير عجبو عيط لي لمراكش دو غير 2013. من 2013 كنجي لي مراكش دو غير. هاد العام عيطوا لي قالوا لي غادير له جمال كوميدي كلوب. وخدمتي مع حسن الفد؟ بيان سور في مراكش دو غير. تقدر تعاود لنا لا كولابوراسيون كيفاش كانت؟ حسن الفد خوار. حسن الفد سي اون كريم. وي. راه كيعاونك كيقول لك شنو دير سي كيلكان كي على ليكوت عنده واحد لونيفير سان ارتيست اكسيلون. راك فو كونيسي زعما سا ريبوتاسيون لو بريسيد بحال اللي كنقولوا. سي شي واحد عزيز بزاف وغالي عليا حسن الفد والله. جو كونسيدير بحال خويا الكبير. ولا قلت لك شو تفضل العمل مع جمال دبوز ولا حسن الفد؟ كلهم بجوج. بجوج. ياك جو بروندري با بارتي. هادو لي كيسيون بياج. لا سي بجوج بهم ناس مزيانين بجوج بهم عندهم لور اكسبيريونس عندهم لور فيكو عندهم لور زونيفير. كل واحد العالم ديالو كل واحد بوبليك ديالو. قاد المالح ما عمرك ما تلاقيتي معاه؟ نو جامي مي سا فياندرا. ان شاء الله. سا فياندرا اللي كيدير ربي كل شيء راه فيها الخير. دونك سبيكتاكل برومي سبيكتاكل شاورما ستوري من بعد بيس دو تhéâtre ومن بعد Alors Shawarma Story, la pièce de théâtre, petit à petit donc des festivals à droite à gauche, le festival du Congo, le festival du Marrakech du Rire, j'ai monté mon one man show que j'ai joué au Maroc ici dans le cadre du festival des MRE ou d'abord mon festival. Qui est Afrique du Rire. Voilà. Vous pouvez nous en parler? Alors l'Afrique du Rire, Mehrajan, il va rassembler toute l'Afrique sur la même scène et on va faire le tour de toute l'Afrique. الفكرة جات من عندك؟ بيان سور. اوكي. بيان سور انا هذيك اكثر من 4 سنين وعندي في راسي باللي خصنا نديروا شي حاجه لافريقيا. انا جو ريست كونفانكو باللي لو ديفلوبمون تاع افريقيا غادي يبان من افريقيا ماشي من ما كاينش شي واحد اللي غيجي من برا باش يقول لك انا جيت نبينكم. نو حنا غنعتمدوا على راسنا وغيبان لي ديفلوبمون ديالنا باغ نو ميم. عندنا لي كاباسيتي عندنا كل شيء باش نقدروا نبانوا. علاش حنا ما نبانوش؟ وشكون هما لي زارتيست كوميديان بريفيري عندك في المغرب؟ المغرب كلهم واعرين والله العظيم. لا عطيني شي سميات. ايكوت انا كنت ديك النهار في اكادير تفرجت فيهم كلهم نقول لك صراحه والله حتى كلهم قتلوني بالضحك. ولكن الا بغيتي سميات عندك باسو تلاقيتي معاه في فيستيفال اميرو كنت شاركتي فيه؟ اي بيان سور شاركت في فيستيفال اميرو من الاول ديالو. وتلاقيت مع باسو جو كخوا من الاول ديال فيستيفال اميرو. اوكي. باسو عندك حمزه الفيلالي اللي تا هو خويا. وي. عندك طاليس كو جيم بوكو. كاين واحد اللي تا هو فريمون صعيب وواعر هو يوسف قصير. صعيب علاش صعيب؟ تلاقيتي مع سماجتي الغوا داك العام. تحكي لنا على لا رونكونتر وكيفاش تلاقيتوا؟ الوغ سعد لي الشرف استقبلني سيدنا وقال لي بلي مونكوراجي في لي ديمارش ديالي في افريك سوبساهاريان en tant qu'humoriste. في السبيكتاكل ديالي مونكوراج بزاف والحمد لله ça m'a beaucoup fait plaisir. La ville Casablanca, qu'est-ce qui te marque la ville Casablanca? C'est ma ville natale. Alors c'est ma terre-mère. Comme je le dis souvent, j'ai eu la chance de naître au Maroc et d'avoir grandi en Côte d'Ivoire. Au Kangola Dima, le Maroc est ma terre-mère et la Côte d'Ivoire, le père qui m'a vu grandir. D'accord. ورا الأم كتبقى الأم ما تبقاش هذه راه ما يحيدهاش الطبيب. عاود لي على دي كوان بريفيري عندك في هذا المدينة. هنا في كازا كاينين بزاف. ولا دي زيستوار ولا انيكدوت طرات لك؟
اللي طراو لي انا في كازا كاين قبل ما تجاوبني غنشونجيو لو ديكور غادي نطلعوا الفوق باش يتبان لنا الدار البيضاء مزيان. الدار البيضاء راه سي مون سوفل دير اي لي زانيكدوت كاينين بزاف. Mais c'est une ville que je garde dans mon cœur et à laquelle je tiens énormément. Merci beaucoup en tout cas. On va faire une petite balade dans la ville de Casablanca. Allah. فوالا من بعد الجوله اللي درنا فيها انتياب جيتك للريستورون ديال الشيف سيمون من بعد تعرف لا سوربريز علاش وعاود ليا لي كواليس اونتر اوتر ديال l'Afrique du rire. Alors داز داكشي الحمد لله très très bien. درنا 11 dates 11 guichets fermés. Donc 11 ديال لي guichets fermés الحمد لله درنا كوت ديفوار السنغال الغابون البوركينا وسته تاع المدن في المغرب وكل شيء كان عامر الحمد لله. الناس عجبهم بزاف وبدينا ديجا كنوجدوا دابا ليديسيون نيميرو 2 ديال l'Afrique du rire العام الجاي ديال العام الجاي ان شاء الله. شحال كان لو بري ديال لي تيكي؟ كل مدينه وشحال كان من 100 درهم ل 350. وشحال تقريبا جاو في مدينه الدار البيضاء؟ 850 النهار الاول و850 النهار الثاني. وفين كان بالضبط؟ ميغاراما في لاصال اللي كتاخذ 850. دي مومون فوق عقلتي عليهم ولا ما كنتش كتنتظرهم يكونوا؟ اللي ما كنتش كنتظر باغ اكزومبل فاس بدينا في الوقت. هكا كنت كنتظر نبداو في الوقت في افريقيا كامله وفاس 9h04 حنا خصنا نبداو في 9h 9h04 لاصال ديجا عامره كلشي كاز بلاصه. اي بور كازابلانكا؟ لا كازا بدينا مع انا عيطت لي كاع واحد خونا قال لي الله يحفظك هي راه اون ديجا 10 مينوت دو روتار قال لي واحد ثلث ساعه وانا جاي الله يحفظك ما تبداوش. شوف انا سي le seul problème c'est l'heure لان الناس كيجيو شويه معطلين ايتترا مي مالغري سا اون ايسيي نبداو ديما في الوقت. لا سول دات اللي فريمون بدينا معطلين هي ديال الرباط حيت كان نهار الماتش ومع ربح المغرب وكان التياتر كل توت اوتور دو تياتر كان مسدود والناس بوغ اكسيدي او تياتر سيتي ديفيسيل دونك بدينا افيك 1 اور دو روتار ولكن الحمد لله فاس اون سال بلان كانوا الناس جالسين كاع في الارض اي تو سا. وشكون هو الارتيست اللي تا بلوفي اون كيلكو سورت؟ كلشي لو بوبليك. C'est vrai, c'est vrai. L'artiste qui m'a le plus bluffé, c'est le public. C'est vrai, d'accord. علاش بالضبط الجمهور؟ ما كنت كنتظر باللي déjà le جمهور المغربي va être friand d'humour très africain mais subsaharien اللي كيجي تحت الصحراء et je me suis dit waouh ça veut dire que finalement الناس عجبهم هادشي وهضروا ils ont fait le buzz والهاشتاغ Afrique du rire sur Facebook quand je rentrais pour voir un peu ce qui se passe كنشوف الناس دايرين البوز وكيهضروا مزيان فريمون مزيان على الفيستيفال. الحمد لله ما كاين حتى واحد اللي قال شي حاجه خايبه على الفيستيفال. حتى حاجه ما سمعتش بعدا ما وصلت حتى حاجه لودني خايبه على الفيستيفال الحمد لله. وخارج المغرب كانوا غير المغاربه اللي جاوا تفرجوا؟ كانوا المغاربه في بوركينا فاسو كاع جاو عندنا الكواليس قالوا لنا جاو غدا تاكلوا معنا سكسو وداك الشيء والله. بوركينا فاسو شي 100 واحد ما قدوش يدخلوا لان ما كانوش بلايص والله الا لي جون يفولي واخا يبقاو واقفين باغيين يخلصوا اون با بو. اكثر من 300 واحد في غابون اللي ما قدوش يدخلوا parce qu'il y avait plus de place. Alhamdoulilah, vraiment c'était une réussite. شحال كانوا les prix au Maroc? C'était 10 000 et 15 000 francs CFA qui représentent entre 200 et 250 dirhams. 250 dirhams. OK. Et les projets ديالك من غير l'Afrique de rire? Alors bien sûr عندي une tournée avec mon one man show اللي غادي نبداوها هنايا في المغرب. Il y a des pièces de théâtre Gaou Story, Shawarma Story, Garba Story اللي on va essayer de jouer aussi au Maroc et puis des comédies musicales, des décembres classiques, des opéras de Carmen revisités à la sauce ivoirienne, à la sauce africaine. Et on va essayer d'implanter ces projets-là au Maroc et puis montrer aux Marocains qu'est-ce que l'Afrique sait faire et qu'est-ce que l'Afrique peut faire. Ok. Le premier spectacle, c'était Shawarma Story. Alors ma première révélation pour la scène étant adulte. Moi, mon premier spectacle, c'était Les Fourberies de Scapin. Ah, okay. Et j'avais 11 ans. Ok, ouais. Okay, ça marche. Mais Shawarma Story, c'est là où j'ai décidé de passer de l'autre côté de la route, en quelque sorte, et de rentrer en mode professionnel dans le milieu. الشاورما والله يا ودي نطيبوها دابا ولكن نطيبوها مغربيه وخصنا نديروها في طاجين. انا نشوفك يلا مشينا.
سلام سلام بونجور هذا مانيفيك سافا كارباتشو الكارباتشو دي كنعرف نطيب شاورما الوغ جوستومون انا فاش قالت لي بلا تجي عندي الريستورون ديالي قالت لي شنو هو السبيكتاكل ديالو الاول قالت لي بلا اول سبيكتاكل ديالك هو شاورما ستوري اكزاكتومون شاورما ستوري شاورما ستوري الوغ موا سكو جو بريباري جاتني واحد الفكره قلت علاش ما نمشيوش نوجدوا لك شي شاورما ديالنا ماروكان اوكي ياك ما نديروش بهذاك الخبز ما نديروش بهذاك الشاورما ديالهم ديال تما بالخبز ديالهم نديروا شي حاجه ديالنا اييه مي انت بغيت تكون مفاجاه لك شوف سي سيربريز بور توا دونك انت تسنى انا هنايا اوكي نمشي انا نسلوا نقدم شي غرض ونرجعوا دونك شنو بالك شنو البلان نصايبو؟ شوف انا قلت لي بلا سبيكتاكل ديالو شي سميتو بعدا شاورما ستوري كيفاش شاورما ستوري شاورما ستوري هي واحد خاصنا نصوبوا ليه شي شاورما سبيسيال على الحساب شاورما مغربيه ما بيان سور ما اللي نديرو نشريو اجي انا الريستورون ديالي هو هذا ياك عندي جوج جيران كيصوب واحد المسمن عظيم غنمشي عند صاحبي دابا جاري هنايا كيصوب واحد المسمن عجيب ونصوبوا هذاك الشاورما بهذا المسمن هذا ها هو حنا دابا هنا زنقه الورود في مصطفى المعاني محل شعبي الحال صباح الخير السلام عليكم لاباس عليكم بخير اش اخبارك ها كاين شي مسمن ها يلا وجد لي شوف كالعاده ولكن ندي معايا هذه المره ندي معايا الريستورون نصب فيه شي وصفه ها تسنى ناخذ مسمن يلا يصيبوه ولا نصيبوه باش ناخذوها عطيني هذا عطيني جوج من لاباس الحمد لله ها الميكساج ها تشاك فيو حيت كنتي دي جي على باز ياك كان دي جي ومازال دي جي مالك كنت ما كنتش بحالي مازال كتميكسيني في الريستورون ديالك صعيب شويه باش نميكسي في الريستورون ديالي حيت مع الخدمه الكوزينه راه ما كتخليش الوقت ولكن مازال مره كنكون في مهرجانات كنمشي ندير شويه و دي جي بغيتيها كوم باسيون ولا كانت ميتي على باز؟ كانت سميت هي باسيون على باز D'accord. ودرت بها مهنه D'accord. بحال الكوزينه اوكي كانت باسيون ولات مهنه كنت ماما كتقول لك دوقه وليدي دخل الكوزينه تروح كنت كتقول لي في الاول دوق ومن بعد قلت لها سير بعد مني بارك ما تصدع لي هذه كتقول لي زيد هنا ناقصه هذه زيد هذه زيد هذيك قلت لها صدعتيني بارك عليا وفين تقيدتي في ماستر شيف كانت ليدي ديال من هذه واحد الصديقه ديالتي فاش داز موسم الاول قلت لها لا دوماج ما تقيش هي عيطات عليا قالت لي شوف راه سي كاين الكاستينغ سير شارك مشيت انا الكاستينغ كان 600 واحد قلت واه كيفاش ندير مع هادو كاملين مشينا هي هذيك شاركت وبقيت من بعد شهر عيطوا لي قال لي راك صافي راك تخدي هما كيطلبوا دي ديبلوم ولا لا؟ لا بالعكس داكور بالعكس ما كيطلبوش ماستر شيف كونكور ديال لي زاماتور ديال Très bien. طباخين الهوات Très bien. الا عندك ديبلوم راه Très bien. ما خاصهمش يخليوك داكور اوكي بون سلواش بالك في هاد الفكره ديال ما يفهم والو اش كدير انت هنا ها ياك ما كان كيقب ها الله يسامحك دوك شوف قالت لي ياكل صا سي ماروكان مغربي ديالنا مسمن ديالنا دائما كناكلوه في الصباح ولا هذا وعلاش ما نديروش به حتى حنا الشاورما هذه الفكره ديالتي وليت سا بروجي اللي نديرو دا قريب المشروع ديالي قريب نديرو بالاضافه للمطعم دوك السبيساليتي تكون ديالتو الشاورما اذا وجدت لك لي زانغريديون اوكي ياك وندير لك الشاورما بالدجاج بالبولي اوكي اكزاكتومون دابا انت توا توري ياك اه موا جيت في ان بولي تاندوري توري تاندوري اون تاندوري اوكي toi occupe-toi du shawarma moi je vais m'occuper des vannes وي جو كخوا كل واحد من الاختصاص ديالو ياك بون سي تري سامبل دونك هاز البولي جو لي في ماريني رقدته مع شويه ديال التاندوري درت فيه شويه ديال دانون شي الثومه زيت العود الحامض ياك مسمناها شريناها حتى هو عاوتاني الاختصاص ديالو ساهله كتاخذ هاد لا صوص اللي صوبت هذه ديالاش هادي الثومه الحامض دانون وقزبور لا قزبور ما فيهاش فيها شي المعدوس قزبور ثومه وشي حاجه اخرى اللي نخليك تكتشف هذا الشيء ولا الثومه الحامض اوكي دونك سا سي تري سامبل ابخي كناخذوا ان بتي مسكلان شويه ديال الشلاضه او ميليو زعما راه كناكلوا شويه ديال الخضوريه ما راه كله شاورما مسمن مي بون ابخي اون بوز لي بتي بولي هكا شطان
تبارك الله بان لي هذا ديال جوج من بان لي نديروها لواحد تبارك الله عندك ما عندك 9 ياك لا ضعفيت كاع انا راه انت عيان واخا خلاص انا طحت 15 كيلو بلا بالحريت لا طيحه والقار غير ان تي بو دونيون هاد البصله ديما كنبغي نديرها ترقد شويه مع الحامض وشي المعدنوس اكسترا quelques petites tomates et après ça on va mettre moi j'aime خاصو شويه ديال الحموضيه un peu d'acidité et pour ça عندي واحد l'ingrédient فينك يا حبيبي اللي هو الماء قاطع لا شي وحدين كيديروا الكورنيشون ياك انا ما كنبغيش ندير الكورنيشون عندي هنا الماء ديالو لا عندي هذا دي زوليف لا هذا ماشي زيتون دوق تفضل يا لا سلوى سلمى سميه عزيزه سميت المدام ديالي un petit côté très très bon هذا الكبار والكبور ولا يعرف بلي كابخ هذا منتوج مغربي ياك ولكن كيتصدر هذا الكبير ما كيتباعش عندنا في المغرب كيتباعش من شريتي انت شراه مصدر شريتو من شي بلاصه شحال مثلا هاد القاعه هذه 30 درهم 3 اورو بالضبط فوالا هوب لي سيكري ديال اللحمه هذا ها شوف لي سكري ما كاينش سكري في الطبخ كاين المواد الاوليه سي تو دي بون برودوي ان جينيرال من غير الا كنتي كاتاستروف في الكوزينه راك الا كانت المنتوج مزيان راك كتنجح ولكن خاصك ديما طيب بشد القلب حيت الا ما كانش راسك عليك غادي طيب راه كانت تزيد تخربق انا كنعرف نطيب القلب لا داكشي اللي حتى الوالده كانت ديما كتقولها ليا كنت كندخل مع الكوزينه كتقول لي سيمو هدا عليا صفراتي ليا دماغي دونك سا اون انليف et voilà notre petit shawarma on va les découper pour avoir une petite présentation un peu présentable. Ok. شحال نديروا لها الثمن ديالها مثلا هذه شوف حصريا في برنامج بيضاوه شاورما مغربيه شاورما مغربيه ياك هذه ما درتش لها الثمن ولكن خاصها تكون بين 25 30 درهم حيت فيها بروتينات كثيره والمواد مزيانه كنديروا عندها الثمن اللي مناسب للجميع وفي متناول الجميع. الي ندوزو للتذوق ندوزو للتذوق حيت كون اتوندي دراري شكرا مفهوم اذا لاله سلمى استاذ ولاص تري سامبا كي جاكم هادشي بزاف دابا هذا هو لو بلا واجي لا ديكور كما كان كيقول لنا الشيف محمد ماستر شيف الزواق بلا مذاق معنا ما نديرو به اذا عند تفضلوا ذوقوا وردوا عليا اخبار Avec grand plaisir. Je te laisse faire seulement. Tu vas couper. لا شوف الله يخليكم بلا شي هاد الشاورما راه ما كيتكلش فين عمرك كليتي الشاورما بلا البيضاويين كياكلوا بيديهم C'est magnifique. Vraiment. اذا مذاق لقيتي فيه الدجاج لا الدجاج باينه فيه بحال الحلبه وي بيان جوي درت فيه هذاك التندوري هذاك الماء التندوري حيت التندوري هو ان ايبيس هي هنديه كتكون فيها شويه الكوري وشويه البابريكا شويه الكيمون انا كنزيد عليها شويه الثومه وزيت العود très très bon. Voilà. On sent bien les crabes, comment je me dis كبار كبار كنبغي نقول كبور ومن بعد كنقول فين كيصوبوا كيكون في الناحيه ديال هو احنا اول مصدر ديال الكبار في المغرب هو المغرب وكيكون في المنطقه الاورونتال جيت وجده ومن النواحي ديال وجده تقدر تعاود لنا بركموحه بركموحه تكوني Non. بركموحه en fait c'est une contraction entre c'est le plat de la finale ديال ماستر شيف Ok. البلا برينسيبال سميتو بركموحه علاش حيت صحابي كانوا كيقول لي عندك القلده ديال البركاش والصلاه ديال موحه دونك بون بلات فينال جي في لا كونتراكسيون لي دو برغاموحه باش ان شاء الله نكونوا Il est à la carte ici Non, pas encore ici à la carte parce que c'est
Je l'ai fait de temps en temps, mais pour moi, dès que j'ai fait ça, ça fait ma brette de حاجة أخرى. Mais tout le monde l'a pas goûté. Hein? Tout le monde l'a pas goûté, mais venez ici, je vous le ferai. Ok, super, super. En tout cas, merci beaucoup. Merci à vous. l'invitation. Vraiment, il est excellent. نخليوه يتشا Hein? يتعشى بالشاورما. C'est ingénieux comme idée. ياك Wallah. شوف حنا ديما Fallait y penser quoi. Un shawarma في قلب مسمن. C'est vrai. C'est le choc des cultures. Dans un plat. bah oui. Mais c'est énorme. Écoute, tu as le concept shawarma qui est libanais, yak. Tu as le tandoori qui est C'est pas indien. libanais. Enfin, C'est turc. c'est turc. Ouais. Ce qui est turc. Tu as le tandoori qui est indien et tu as le msemen qui est marocain. Exactement. Voilà, C'est un choc des cultures. Et en fait, ça représente un peu Et tu as le crabe كبور كبار qui est مصدر. كبار هذا من la cuisine اللي هي en fait j'aime bien faire le mélange des cultures des cuisines. Ouais. J'aime bien la cuisine fusion. C'est magnifique. ندير المناج بين الطبخ المغربي واطباخ العالم. Magnifique. تبارك الله عليك. Merci beaucoup. Vraiment. Merci pour l'invitation. Merci à vous pour la Merci visite. infiniment. Merci à vous. J'ai mangé un shawarma بسمن جرب بحالي. Exactement. Donc on se dit à très bientôt. À très bientôt. Merci pour Merci. le dawa.